Voilà. Donc, le cours, c'est le module, donc c'est la rédaction scientifique. Donc, le plan du cours est le suivant. Donc, on va donner quelques rappels, peut-être qu'on a déjà vu sur la rédaction scientifique. Ensuite, je vais présenter des étapes clés pour rédiger un document scientifique. On va donner la structure de la page de garde, dans la page de garde que je vais. On va terminer par le contenu typique d'un document de recherche. معناتها المحتوى النموذجي في مخطوطة بحثية ولا علمية. إذا كان فيه أي إشكال كنا نبدأ في الدرس، إذا كان فيه أي إشكال في الصوت في حاجة قولوا لي. même pas استعملوا حتى الميكرو إذا كان لازم. Donc, la rédaction scientifique comporte 4 axes principaux. Premièrement, la rédaction d'articles scientifiques, rédaction de chapitres de livres scientifiques, ça concerne les enseignants et les chercheurs. La rédaction de mémoire, ça vous concerne vous, donc les étudiants de troisième année, et aussi les étudiants de master. Il y en a aussi la rédaction de thèse, ça concerne les étudiants inscrits en doctorat. Le manuscrit. Donc, une pièce importante de l'écriture académique est une exigence pour la recherche. Maintenant, tout travail de recherche doit être justifié par un document, maintenant une pièce, un manuscrit. D'accord? Est-ce que je me fais comprendre? Est-ce que je me fais comprendre? D'accord? قاعدين تسمعوني يا اخي؟ Voilà, très bien. Donc, les articles de recherche dépendent de comment vous organisez vos idées. Donc, كيفاش ترتبوا أفكاركم من ثم راح تكون la structure des documents de recherche. Donc, vous allez résumer les réponses aux questions de recherche que vous générez des sources d'où vous avez fait votre information. يعني الطالب خلال البحث راح يبحث في موضوع معين، راح تكون عنده مجموعة من الأفكار، عنده مجموعة من التساؤلات هذوما الطالب واش راح يكون فرضيات، الفرضيات هذوما هي إجابة على هذيك الأسئلة. يعني هذا هو البحث، هذا هو معنى أن الواحد يدير بحث علمي. بعد ما تكون عنده هو الإجابة على كل هذه الأسئلة لازم يدون هذا في ان ريجيمي، وهذا هو لو دوكيمون دو ريشيرش. معناتها ان ليسونسيي، واحد طالب تاع ليسونس راح يبحث يعمل اون ابليكاسيون، دونك حيكتشف امور، راح يريديجي هذاك في ان بتي رابور. ليتيديون دو ماستر راح يبحث كيف في مجال معين ولكن اوسع، كي يتحصل على مجموعه من النتائج راح يريديجي في ان ميموار. ليتيديون انسكريون دكتوراه راح يبحث مده 3 سنوات في مجال معين، ومن بعد النتائج تاعو راح يدونها في لا تيز دو دكتوراه et ainsi de suite. D'accord? D'accord? Et toi? راني مضطر نتوقف ساعة مضطر نتوقف باش نلحق زملائكم، لأنهم كاين يجاو روطار، دونك لازم نلحقوهم يبارتيسيبيو معنا في لا كونفيرونس.
سمحوني جيست نعقب زملائكم. فوالا قلت هذا فيما يخص نعاود نذكر. قلنا اذا الطالب لما يقوم بالبحث راح تكون عنده حيكون مجموعه من الافكار، راح يشوف راح يشوف الاعمال التي انجزت في المجال تاعو، ومن خلال هذيك الاعمال راح يشوف وش هي المشاكل والنقائص، راح تكون عنده مجموعه من التساؤلات، ومن بعد من هذه التساؤلات راح يكون هو فرضيات وراح يضع هو اجوبه على هذه الاسئله، وهذا كل راح يدون في الريزومي. دونك الريزومي هذا دونك كل واحد على مجاله، والريزومي هذا دونك هو المخطوطه العلميه وهو الورقه العلميه اللي لازم تكون. دونك قلنا طالب اون ليسونس راح يدير رابور، طالب اون ماستر لازم ان ميموار، طالب في الدكتوراه لازم ممتاز، الاستاذ الباحث لازم دي زارتيكل انسي دو سويت. حاجه اللي لازم ناخذها بعين الاعتبار في العمل العلمي هي l'originalité. C'est quoi l'originalité? L'originalité, c'est que votre travail est intéressant pour le lecteur، يعني للقارئ، العمل تاعك مهم بالنسبه للقارئ dans la mesure où il apporte quelque chose de nouveau. لازم العمل تاعك لازم يجي بجديد. Il apporte quelque chose de différent et original par rapport à ce qui a été dit et fait. كي نقولوا quelque chose de nouveau لازم حاجه تكون جديده، ماشي مثلا حاجه كي اكزيست ديجا وواحد يزيد يخدم فيها، معناتها ما راح يجيب حتى شيء. دونك بصح صافا بيان بلي لو طرافاي تاعك واحد ما دارو، لا تنجم تقوم بعمل بحثي اللي تعمل قبلك، تقدم قبلك، بصح انت اللي راح دير انت سي نوفو باسكو سي ديفيرون، سي نوفو اي ديفيرون. معناتها العمل انت درت انت يعني كانوا ناس اخرين خدموا نفس العمل بصح من زاويه اخرى. انا كي نجي نعمل حاجه تاعي نعمل من ان انغل ديفيرون، جو برون ان انغل ديفيرون، معناتها ناخذ زاويه اخرى ونحل المشكل تاعي من جهه اخرى. دونك راح ندير اضافه للعمل وراح يكون بطبيعه الحال اوريجينال بارابور سكي ايتي دي يفي. بيان سور العمل تاعي يكون اوريجينال، يعني نابع من عندي، مش معقول يعني مثلا تلقى طالب في الدكتوراه يخدم مده 3 ans هو عقب العمل تاعو، ومن بعد يروح يجيب لك انجاز كي اكزيست العمل ما يكونش تاعو. ولا ناخذ طالب في الليسونس لمده 6 شهور هو يخدم في الابليكاسيون، ومن بعد يروح يجيب لك واحده من الانتمات ويقول لك فوالا العمل تاعي. لا، من الاحسن العمل تاعك راح يكون اوريجينال، هو تاعك انت، مش الاحسن من اللازم يعني، ماشي الاحسن. D'accord. Donc, avant de commencer un travail de recherche, il faut avoir d'abord un défi de recherche، هو التحدي. C'est-à-dire أنا وعلاش راح نخدم؟ أنا وعلاش راح نقوم بهذا العمل؟ لازم يكون عندي تحدي. وش هو التحدي؟ لازم حاب نوصل لحاجة، حاب نوصل لهدف معين، حاب نحقق حاجة. تلقى مثلا راح نقول لكم استعملوا تنجموا تجاوبوني باسكو احنا كي نطرح اسئله كيفاش راح تجاوبوني وانا نطرح عليكم اسئله. قلت الطالب لازم يكون عنده ان ديفي دو ريشيرش، معناتها تحدي، حاب يوصل لهدف معين. انتم دوك ناخذوا مجالات البحث اللي خدمتوا عليها، les travaux de recherche que vous avez fait durant le cycle de licence. دونك كل واحد يعطيني التحدي تاعو، لو ديفي تاعو، سادير في البحث تاعك واش حققت في ملخص في 2 كلمات، يا اما يقولهم لنا ميكروفون، سموني الميكروفون تاعكم من الاحسن نسمعوا بعضنا. كل واحد يقول لنا لو ديفي تاعو واش هو في البحث تاعو، في العمل اللي قام به في الترافاي دو ليسونس تاعو، واش هو لو ديفي تاعو، البحث تاعو يعني التحدي اللي قام به، يعني واش حقق. مفهوم السؤال تاعي؟ مفهوم السؤال؟ اولا ما تجاوبش، ما تقولوليش مفهوم ولا مش مفهوم، جاوبوني صح. تسمعوني ولا لا؟ يعني تسمعوا فيا ولا لا؟
فوالا. اذا جاوبوني على السؤال، مادام تسمعوني سي بون، تقدروا تجاوبوني على السؤال. كل واحد يقول لي واش هو التحدي تاعو في لو بروجي تاعو. دونك كي قمت انا بالمشروع تاعي، واش هو التحدي تاعك؟ واش هو لو ديفي؟ واش حققت؟ مثلا ناخذ مثال، واحد منك هيثم قفاصه هيثم، تسمعني قفاصه؟ نعم قفاصه، انت اللي خدمت المشروع تاع اللي بيبلياه مع اخي مع جلال، خدمت المشروع تاع الواحد تاع نصاب الزكاه هكا، مش نصاب الزكاه، عفوا تاع الميراث. الموارد. وش التحدي تاعك يا هيثم؟ وش حبيت توصل؟ استعمل الميكروفون يا هيثم نسمعوك. سمعت؟ راح الميساج تاعك. صناعة تطبيق كفء في جل ما اشتغلت شي ما اشتغلت لي الموارد. مشكلة الموارد. هل تطبيق مثل الذي قمت به، يعني تطبيق باغي بارابور اسكو تو في يكزيستي او لا؟ كاين تطبيق كيفو او لا؟ اسمعني هيك، هل يوجد تطبيق مثله او لا؟ نعم، لكن اغلبها فيها نقائص واخطاء. اذا المشكل تاعك، التحدي تاعك هو انك قمت بهذه الابليكاسيون. اذا عندك دي نوفو ابليكاسيون جديده، لا ديفيرونس تاعك حبيت تغطي بعض النقائص والاخطاء اللي هي تكزيستي عند غيرك هاك. والاوريجيناليتي سي كو لو ترافاي تاعك انت كومبلي، انت اللي ديفلوبيتو، انت اللي حددت. ما روح شفت لنا ابليكاسيون ما درتوش بها. نعم شفتها. هذا علاش اني انا طلعنا على الابليكاسيون تاعو، لانه حط لنا جلال وشفناها، يعني شفتها الابليكاسيون وراهي حاجه ملاحه، حاجه ممتازه. يعطيك الصحه، شكرا. نواصل اذا في لو كور. دونك قلنا الاتجاه لازم يكون عنده ان ديفي دو ريشيرش، عنده تحدي، حاب يوصل الى حاجه معينه. لو سوجي دو اتر اكتويل اي ديناميك. سوجي يعني تاع الوقت الحالي بيكون سوجي حيوي يعني سوجي مطلوب، يعني راح يعطي خدمه في الوقت الحالي. يعني مش نجيبوا مثلا موضوع اللي فات الزمن، مثلا ناخذ مثلا قبل كانت مثلا اعمال البحث مثلا في المجال مثلا لا بروغراماسيون، ناخذ لا بروغراماسيون مثلا، كانوا قبل مثلا لي سبيسياليست لي بروغرامور دو كومبيلاتور كانوا يخدموا في لابارتي مثلا، يبحثوا في لابارتي اوبتيميزاسيون مثلا، l'optimisation de logiciel. Le programmeur qui veut programmer, des fois, il insère des lignes زايدين هكا sans faire attention. C'est-à-dire حاجه نجم يبروغرامها en 3 lignes، نجم يبروغرامها en 5 ولا 6 ولا peut-être même حتى plus sans faire attention، parce que مع الخدمه ما يقولهاش. دونك هما كانوا يبحثوا في المجال هذا باش يحاولوا ينقصوا لي ليني دو كود اللي شفناها في الموديل تاع كومبيلاسيون. ومن بعد مجالات البحث مثلا في المجال هذا توقفوا. علاش؟ باسكو مع ليفوليسيون تكنولوجيك ولا تاي تاع الرام ايفوليات من كلك ميجا حتى ولات الجيجا دي جيجا دوكي. دونك باش تخدم انت بحث علمي باش تربح كلك كاوكتي سا ريان دي تو، وبالتالي توقف البحث في هذا المجال. دونك السوجي ما عادش اكتويل وما عادش ديناميك، ما عادش فيه فايده يعني. on doit avoir aussi une solution
ولا دي سوليسيون ان نيمبورت كال بروبليم. معناتها انا كي نجيب مجال راح نبحث فيه، من الاحسن اني راح تكون عندي حل لكل المشاكل، راح نستطيع نحل كل المشاكل. دونك اون دو افوار اون سوليسيون ان نيمبورت كال بروبليم. بيان سور يعني جبت واحد مثلا في مجال راح يحل مشاكل الكل، مي المجال على الاقل اللي خديته انا اللي راح نبحث ونحل كل المشاكل فيه. الزاويه اللي خديت منها انا وعلى نقولوا ان ترافاي ديفيرون، الزاويه لو ترافاي يقدر يكون كبير. دونك انا الزاويه اللي ناخذها انا راح نجاوب على كل الاسئله، راح نحل كل المشاكل، نحاول نحل كل المشاكل. دونك les étapes clés pour rédiger un document. اول حاجه bien sûr il faut choisir un sujet. دونك الاتيديون اول حاجه راح يخير موضوع، مثلا كما نعملوا في جامعاتنا الاساتذه يحطوا مجموعه من المواضيع والطالب راح يخير موضوع كي لي كونفيان. ينجم الاتيديون هو بعد يفكر موضوع ويروح يطالب الاستاذ بالانكادرمون. المهم اول حاجه راح يبحث على موضوع اللي حاب يبحث فيه الطالب. ثاني حاجه سي ديفلوبي ان ريشيرش سور لو سوجي. دونك الطالب من بعد راح يبحث في لو سوجي. انا كي عندي موضوع انا راح نبحث مثلا في موضوع معين، اول حاجه لازم نعملها سي دو ديفلوبي ان ريشيرش سور لو سوجي. واش معناتها؟ راح نشوف شكون الناس اللي خدموا على المجال هذا، نشوف من الاحسن نشوف كل الاعمال ولا احسن الاعمال اللي قاموا بها في هذا المجال. وبعد ما نجيب هذه الاعمال، عندي الاعمال هذوما راح نشوف لي زافونتاج اي لي زانكونفينيون دو شاك ترافاي، معناتها الايجابيات والسلبيات تاع كل عمل وين وصل واش عنده نقائص. مثلا كما ليكزومبل اللي مدوا زميلكم قفاصه قال لك لي زابليكاسيون اللي خدمت على الميرات فيها نقائص، مثلا ما نخدمش بالمذاهب الكل، فيها اخطاء، فيها كذا. انا نجي نغطي، انا بعد ما نقرا للجميع راح نشوف واش هي الاخطاء اللي كاينه عند الناس، وراح نحاول انا نصحح جانب معين، ناخذ جانب معين ونصحح ونجاوب على كل الاسئله فيه. بعد ما نحقق كل هذا دونك تجي لا تخوازيام ايتاب هي اكريغ ان فورما ديسي بور ديفلوبي ان دوكيمون. بعد راح نعمل انا الفورما ديسي تاعي باش نديفلوبي المخطوطه العلميه تاعي ولا لو دوكيمون دو ريشيرش. نجيو دوكا لا ستركتور دو لا باج دو غارد. لا باج دو غارد doit comporter un titre لازم يكون فيها عنوان. دونك لا ليست دي زوتور، شكون هما اصحاب المخطوطه هذه العلميه، قد يكون ان ترافاي دو مونوم ولا دو بينوم ولا دو ترينوم، تو ديبون. جينيرالمون في البحث العلمي لو ترافاي راح يكون توجور ان ترافاي دو مونوم، يعني من لا تيز وطلع. بصح في الميموار دو ليسونس ولا ميموار دو ماستر ولا هذا يقدر يكون ان ترافاي دو بينوم. اوكي، واذا كاينه في حالات يروحوا حتى لي ترينوم كهذا مونطون كادغور ايتترا. لازم نوضعوا في لاباج دو غارد نحطوا لي زوتور قلنا، بعد لي زونكادرور باسكو يقدر يكون عندي ان سول انكادرور كما يقدر يكونوا عندي بليزيور انكادرور. مفهوم؟ دونك قلنا يقدر يكون عندي ان سول انكادرور كما ينجم يكونوا عندي بليزيور انكادرور. نحط لانتيتولي دو تيب دو ميموار. دونك شنو الميموار راني نخدم؟ اسك ميموار دو ليسونس تاع ان رابور، ولا قاعد نخدم في ميموار دو ماستر، ولا نخدم في اون تيز، ولا ان ارتيكل دو ريشيرش ايتترا. دونك faut mettre aussi niveau et intitulé de la formation، المستوى تاع لا فورماسيون هذه والعنوان تاعها. l'année universitaire on doit la mettre aussi. Le titre doit refléter et annoncer le contenu du texte avec le maximum de précision et de concision. Le titre, c'est-à-dire donc المحتوى لا thèse تاعي ولا محتوى الميموار تاعي راح نحطه في le titre avec le maximum de précision. والأهم من ذلك les mots informatifs doivent être placés au début du titre. C'est une position forte qui retient l'attention. معناتها لي مو اللي يعطيو المعنى اللي يعبروا على المعنى نحطهم في بدايه العنوان تاع تاعي العمل تاعي، ما نحطهمش على الاخر في العنوان.
باش يعبروا باش يكون العنوان تاعي يعبر احسن. مش انا العنوان ينجم يكون طويل والكلمات اللي تؤدي المعنى نحطها على الاخر، لا، اللي تؤدي المعنى البحث تاعي نحطهم ديما من الاول. كل واحد يتولى مع العنوان تاع العمل تاعو راح يلقى بالي لي مو انفورماتيف راح يكونوا في الديبي تاع لو تيتر، وهذا من الاحسن اللي ما يحطهمش هكاك معناتها كي يقرا لك القارئ مش راح يفهم العمل تاعك اكزاكتومون. فوالا لو كونتوني تيبيك دان دوكيمون دو ريشيرش. ان دوكيمون دو ريشيرش واش راح يكون فيه؟ واش راح يكون فيه؟ عندنا لو تيتر العنوان تاع لو دوكيمون تاعنا وكنا نهضروا على لو تيتر. ودوك لازم نوضح اكثر. عندنا لو ريزومي هو الملخص. تكون عندنا اون انتروداكسيون مقدمه. ماتيريال لي ميثود الوسائل والطرق المستعمله. ريزولتا اي ديسكسيون النتائج ومناقشه النتائج. وتفضل لو دوكيمون يفضل باغ اون كونكلوزيون جينيرال. ونضيفوا له بيان سور تشكرات ريمارسيمون لي ريفيرونس تاعنا لي ريفيرونس بيبليوغرافيك ولا ليست دي طابل ولا ليست دي فيغور باش نسهلوا. هذه ديما على الاخر تحطوا اون ليست فيها لي طابلو اللي استعملتوهم الكل ولا اون ليست اون اوتر ليست فيها توت لي فيغور utilisées dans le mémoire. Donc le titre. السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام ورحمه الله. لي فيغور يا شيخ واش تقصد بهم كيما احنا؟ لي فيغور هما لي زيماج اللي تحطهم في الميموار تاعك. لي زيماج تاع السيت ولا تاع الكود؟ لا لي زيماج. لي زيماج وانا ايماج كمان. اي ايماج سواء مثلا داخل سيت شكون ساعه نتكلم معاك شوف هو في تشات دوك تلقى ولا بيبل بحال افهم. حرك دوك تلقى الميكروفون تاعي مش رياض حرك دوك تلقى الميكروفون تاعي نحن. سي بون رياض جدا. اي ايماج تحطها في الميموار تاعك سواء تكون ايماج انت مثلا حطيت لي زيماج دو سيت ايماج تاع ايماج مثلا خدمت انت ان دياغرام اي ايماج استعملتها جبت ايماج صوره معينه حطيتها في الميموار تاعك علامه صوره اخرى قال انا مثلا اي صوره حطيتها في الميموار تاعك راح تعمل لها تيتر وتحطها لهم لي فيغور داكور. وي هما جينيرالمون لا ليست تاع لي فيغور نتحطوهم حنا سورتو تاع لا ديسكسيون في لا بارتي اكسبيريمونطاسيون اكثر يعني اللي نتحطوهم اللي نروحوا لهم. بس انت تحط توت لي فيغور اي فيغور عندك في لاتيس تاعك على الاخر خلاص تحط لا ليست دي فيغور تاعك توت لي فيغور هاي لا ليست نيميرو كذا نيميرو كذا نيميرو كذا وتعطي عنوان لا داكور. دونك توت لي فيغور اي فيغور حطيتها تعطيها تحط لا ليست تحطها في لا ليست داكور. اوكي قلنا لو تيتر doit être précis et spécifique et ne comporte aucune ponctuation finale. C'est-à-dire لازم يكون précis دقيق جدا وسبيسيفيك خاص بالموضوع تاعك وما تكونش فيه une ponctuation finale ما تحطولوش بوان على la fin. Et doit être peu général et doit se limiter au sujet traité. معناتها لازم يكون مليميتي للسوجي تاعك بعد من الاحسن يعني. وهي في الحقيقه الانسان كي يخير ديما لو تيتر تاعو ما يروحش لبوكو بليس دو بريسيزيون وما يخليش لو تيتر تاعو جينيرال. سادير كي نخير نجم باسكو انت في العمل تاعك تخير ان سوجي ومن بعد في لو شومان تاعك في الطريق تاعك راح تلقى مثلا دي اوبستاكل وتنجم انت وتلقى افكار جديده تخليك تغير العمل تاعك. كي يولي لو تيتر تاعك شويه فليكسيبل راح تقدر تحافظ على لو تيتر تحافظ على العمل هذاك وتغير العمل تاعك. بصح لو تيتر تاعك يروح ترو سيري راح تضطر تغير خلاص العنوان تاع لاتيس تاعك. مفهوم هذا واش راني نهضر يا جماعه. دونك لو تيتر هو لازم يكون صح دقيق بصح لازم يكون سي ان بو فليكسيبل باش تقدر تغير اون كان جديد. هذه تصرى في كلكو كا شفناهم يمشي في العمل تاعو ومن بعد يلقى ان كول دو ساك انا ابيل سا ان كول دو ساك انت طريق مقطوع يلقى طريق مقطوع يولي مضطر يغير خلاص ديال السوجي تاعو ويعاود زيرو. لا من الاحسن يكون جا لو تيتر تاعو بالك
ان بو فليكسيبل كان قادر يكمل في نفس العنوان بصح يبدل العمل. نعطي مثال وبصح لو تيتر ديما مهما كان لازم يكون بريسي سبيسيفيك. مثلا نعطي مثلا عنوان تاع انتاج، نقول مثلا واحد عنوان لاطيس تاعو مثلا ريكونيسونس دو ليموسيون، معناتها نتعرف على الحاله النفسيه تاع الانسان. ويجي واحد اخر يقول reconnaissance de l'émotion en utilisant les expressions faciales، معناتها نتعرف على الحاله النفسيه باستعمال تعابير الوجه. اذا هنا كي نشوفوا هنا شكون اللي ادق؟ الادق هو اللي حيستعمل تعابير الوجه، لانه خاطر انت كي تقول لي انت reconnaissance de l'émotion، reconnaissance de l'émotion تقدر تعرفها بتعابير الوجه، تقدر تعرفها بلون الوجه، تقدر تعرفها بحركه العينين، تقدر تعرفها بدقات القلب، كاين يستعملوا الديكابتور اللي قال لك، تقدر تعرفها من المشيه، تقدر تعرفها من اليدين، حركه اليدين، تقدر تعرفها هنا تفيق بالحاله النفسيه. كاين كذا طريقه تنجم تعرفها الحاله النفسيه تاع الانسان. وبالتالي انت كنت تقول له انت reconnaissance de l'émotion وانت في مجال البحث تبحث على هذا الكل مع بعضهم، هذا شيء مستحيل. دونك انت tu dois prendre un seul chemin، ومن بعد انت لاطيس تاعك مثلا انا قلت reconnaissance de l'émotion، ومن بعد الخدمه تاعي راح نخدم لك على لي زيكسبرسيون فاسيال. راح تقول لي انت العنوان تاعك يحكي على ليموسيون وانت تحكي لي على تعابير الوجه. اذا هنا من الاحسن يكون العنوان تاعك يكون بيان بريسي دقيق، بصح يكون ان بو فليكسيبل باش دي فوا كي تلقى انت دي زوبستاكل تنجم tu peux changer de chemin. D'accord. ثاني حاجة le résumé، الملخص. Le résumé donne un aperçu du contenu du mémoire. هو اللي يعطيك نظرة على le contenu du mémoire. Parce qu'il décrit l'intérêt du sujet. في الريزومي واش راح تقول انت؟ عندك 4 حوايج راح تحطهم. هما l'intérêt du sujet ainsi que la problématique. علاش راك تخدم؟ دونك الاهميه تاع السيجي تاعك ولا بروبليماتيك، علاش راك تخدم اكزاكتومون، علاش لو ديفي، معناتها هنا لو ديفي تاع البحث تاعك. ensuite il montre la méthodologie choisie، معناتها واش خيرت كوم ميثود et la conclusion du travail والنتيجه اللي تحصلت عليها. دونك هذا هو 4 نقاط مهمه، هذو الكل يتحطوا في لو ريزومي. لو ريزومي هو ليماج الاولى تاع لو دوكيمون تاعك. عندك تلقاو عند مثلا عند الاساتذه، عند الاستاذ الباحث، احيانا الاستاذ الباحث كيبعث ان ارتيكل، تلقى ليديتور تاع المجله العلميه اول حاجه يقراها هو لو ريزومي. كي يلقى لو ريزومي بيان ايديتي يفهم من لو ريزومي تاعك، يفهم ديجا العمل تاعك شنو يخدم، ويقبل لك من الريزومي تاعك، يقبل لك الارتيكل ولا يرفزه لك. دونك الا لقى لو ريزومي بيان ايديتي الارتيكل تاعك ديجا يخليه ما ينجمش راح يتقبل في المجله، مي يخليه يقبلوا به، يعجبوا على لي ريفيور المصححين اللي هما راح يشوفوا لو دوكيمون، يشوفوا الانتيريور تاع لو دوكيمون، ولا من الريزومي تاعك راح يرفز لك لو دوكيمون. مثلا بالنسبه لطلبه الليسونس كي تبداو نتوما لو رابور، اول حاجه تقرا في لو رابور تاعكم الريزومي. في الريزومي تشوفوا شنو الانتيري تاع السوجي تاعك، لا بروبليماتيك تاعك، واش راك تخدم، وش هي الطريقه اللي استعملتها، وش هي النتيجه اللي وصلت لها. هذو 4 حوايج اللي راح يتحطوا في لو ريزومي. كي نشوفوا لي 4 هاد الكيستيون هذوما في لو ريزومي راح نعرفوا بلي ليتيديون وش هي الطريقه اللي راه ماشي فيها ليتيديون، الطريقه صحيحه ولا لا. من لو ريزومي نجم نجي العمل تاعك بعد، ونبدا من بعد تجي القراءه تاع العمل لو ريست دو ترافاي. اوكي. La deuxième page, l'introduction générale. L'introduction générale aussi, elle est très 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 importante. L'introduction générale, il y a le jihad dans le document. L'introduction générale, vous allez annoncer l'objet du travail. Vous allez décrire le contexte. وما حوله، واش كاين دونك الناس اللي خدمت كلش توسا نعطي كلش على الموضوع، يعني نعطي كلش تو الديتاي على لو سوجي سور لوكيل جو ترافاي. ومن بعد تجي لا جوستيفيكاسيون دو فوتر ترافاي، من بعد راح جوستيفي، انت راح تبرر وعلاه خدمت العمل هذا انا،
على خيرت هذا العمل وعلى خدمته، وش الاضافه اللي راح نديرها انا، علاش انا كي نجيب عمل وش الاضافه نتاعي. كما شفنا قبل ليكزومبل تاع العمل تاع هيثم زميل قال لكم اللي تخافوا كي اكزيست فيهم اخطاء فيهم كذا، انا جيت نصحح. اذا انا عندي ديما حاجه، عندي ان بلوس، مش نخدم عمل من اجل العمل، فهم؟ هذه سي فو. حتى الطالب نورمالمون يروح يطلب لونكادرمون كي يشوف لو سوجي لازم يقول له وش هو الانتيري تاعو من هذا السوجي، وعلاش نخدم من هذا السوجي هذا، باسكو جو لي دوني ان بلوس، سينون سي با لا بان ما نخدموش. داكور. La quatrième étape, c'est formuler vos hypothèses et les questions sur lesquelles apporter votre recherche. Bien sûr, الطالب كي يبحث في مجال راح يقرا ويشوف الاعمال تاع غيره، راح يفهم مليح لو دومين. دونك هنا il va formuler des hypothèses parce qu'il va répondre aux questions qui sont posées. معناتها راح يشوف وش هي التساؤلات اللي كاينه في الموضوع، وراح يحاول هو يحط فرضيات ويجاوب بالفرضيات، ثم راح يجاوب على هذيك الاسئله المطروحه. قال هذا حاف كنجاوب على هذاك، كنجاوب على هذاك، كنجاوب كل نقص كيفاش يخطيه. D'accord. Notez bien que une introduction bien écrite donne le temps à votre document. معناتها تعطيه شان، طلع له شان، يعني une introduction bien écrite. كي نكتب انا الانتروداكسيون تاعي ملاحه الدوكيمون تاعي يمدوا راسي مرفوع، تقول لهم مليح لو ريزومي ومن بعد تجي الانتروداكسيون. كي يقرا لي انا كي نمد لو دوكيمون تاعي bon بالك vous avez un article, vous avez des rapports de 5 pages يطلبوا لكم، c'est faisable, c'est lisible، يعني نجم واحد في même pas une demi-heure يقرا لكم الارتيكل كامل، ماهوش بروبليم. بصح كي تعود تمد غدوه انت تمد اون تاز ولا تمد ان ميموار في الليسونس، ما تستناش باللي لونسينيون اللي راح يكوريجي لك راح يقرا الميموار تاعك دو اج جوسكا زاد. اول حاجه راح يشوف لو ريزومي تاعك، لو ريزومي تاعك هو اللي راح يقول له اقرا ولا حبس، يفهم الريزومي. لا كان ريزومي بيان ايديتي راح يكمل القرايه، يروح لانتروداكسيون يزيد يقرا لانتروداكسيون. لانتروداكسيون هي اللي راح تعطيه الشهيه باش يكمل الدوكيمون ولا تحبس. باسكو كي يبدا قرا لانتروداكسيون جينيرال راح يفهم الهدف من العمل تاعك، يشوف لي طرافو الناس يخدموا في الميم دومين، راح يشوف الديفي تاعك وراح يشوف الطريقه اللي راك قاعد تخدم بها، ودونك هذه اللي تعطيه الشهوه باش يزيد يقرا لا ميثود تاعك ويقرا لي ريزولتا اوبتوني. Donc, l'introduction générale, donc on indique l'objet de recherche. Pensez à vous servir des mots-clés كما نستعملوا الكلمات المفتاحية، c'est-à-dire نخدم على أي دومين، دونك كاين ناس تتكلم نستعمل الكلمات هذيك لي موكلي نستعملهم كي اكزيست ديجا. Et définissez vos mots-clés ou vos concepts. وأنت بعد من بعد راح تحط لي vos propres mots-clés، أنت بعد راح تدخل لي موكلي جدد في الدومين. Incluez un aperçu des articles qui se rapportent aux questions traitées. معناتها انت راح تجيب راح تشوف واش كاين في لا ليتيراتور لي جون واش خدموا، وراح تحط ان ريزومي تاع تو لي طرافو، ها واش كاين. دونك حتستعملهم انت هنا في هذه الحاله راك تستعمل في لا ليتيراتور باه جوستيفي لابروش نتاعك. قال انا اون فونكسيون دو سا رحت للطريقه هذه، هاني واش خيرت، هاني الطريقه اللي مشيت لها اون فونكسيون de ce qui a déjà été dit et fait. Donc, شفت واش كاين وهاني خيرت الشوا تاعي. D'accord. بعد exposer les motifs de votre document. Donc هنا راح تبين هاني ها تاعي الهدف من الدوكيمون تاعي، ها لي كور تاعي، ها واش خدمت، ها النتيجه، هاني واش قندير، ها علاش درت كيما. Précisez les hypothèses et les questions de votre recherche. دونك بعديك راح توضح. قال انا بعد ما قريت وشفت قال فوالا هاي التساؤلات المطروحه، ها الجواب على كل تساؤل بغيرمون في ملخص. هذه كنت تحط في الانتروداكسيون جينيرال، يعني واحد لازم يعرف يديتي بيان الانتروداكسيون تاعو. قال ها هما لي بروبليم بوزي، هاني انا باش نجاوب عليهم، والديتاي هذاك راح يتحط في لابارتي الجايه لا ميثود. واخيرا دوني ان ابيرشو سور لا ستركتور دو فوتر دوكيمون. على الاخر خلاص راح تقول باللي في لو دوكيمون تاعي هاو كيفاش يكون ستركتوري، في الشابيتر الجاي هاو واش راح نحط، في الشابيتر اللي وراه جو ميتر ça et ainsi de suite حتى jusqu'à la conclusion. D'accord. Voilà.
On va dire donc la partie matérielle et méthode. Donc, avant de rédiger la partie matérielle et méthode, il faut répondre à ces trois questions. Premièrement, quel a été le matériel ou les données? Bon, là, nous utilisons le matériel ou nous utilisons des données. Et des bases de données, on travaille des données. D'accord? Le domaine de l'informatique, généralement, on travaille sur des données. Et on travaille aussi sur des matériels. Et des données. Donc, quel a été le matériel donc, et les données de l'étude? Qu'est-ce que l'on a cherché à évaluer? علاش كنبحث أنا عندي les données, عندي المعطيات, عندي الوسائل. شحال واش ندير؟ exactement وين نحب نوصل. D'accord? Quels ont été les critères du jugement? Donc, بالك الطرف تاعي كيفاش طريقة العمل تاعي كيفاش كانت وكيفاش حتى تحصلت على القرارات نتاعي. Donc, le matériel doit être décrit exactement. Donc, vous l'avez donné, le domaine, vous devez aussi préciser les critères de sélection et d'exclusion. La population كيفاش خيرتها كيفاش نيجليجيت tel واحد ماشي راح نخدم عليه et ainsi de suite. Ce que l'on cherche à évaluer, واش رانا قاعدين نبحثوا les critères du jugement الطرق اللي يعني نجوجي بها et surtout les méthodes utilisées. Soit une méthode informatique, donc des algorithmes, mathématiques, nous utilisons des formules mathématiques, nous utilisons une méthode statistique, ou nous utilisons une méthode expérimentale. J'ai dit, vous savez, que le travail de recherche il peut être soit théorique, soit pratique. معناتها أنا كي نخدم عمل بحثي قادر يكون يا إما نظري يا إما تطبيقي. لكن العمل تاعي نظري راح نجيب مجموعة من النظريات ومنها هي راح نستخلص النظرية تاعي راح نخرج راح نديدويز حتى نديدويز النظرية تاعي ها هو نبروفي معناتها راح نبروفي تيوريكمون لابروش تاعي هي une approche théorique معناتها ما تكزيستيش sur le terrain ما تكزيستيش sur machine. Je vais proposer des théorèmes en fonction des théorèmes qui existent déjà, qui existaient. معناتها أنا نجيب واحد تسلسل منطقي حتى نوصل لواحد تاعي. وينجم aussi يكون العمل تاعي تجريبي expérimental. كيف يكون تجريبي؟ نجيب نظرية اكزيستي ونابليكاها على دومين معين اللي واحد ما جربها. كي نابليكي انا العمل تاعي هذا تجريبي expérimental ويعتبر عمل ويقبل حتى في تيست دكتوراه باش تكونوا على بالك. يقبل حتى في تيست دكتوراه نجيب نظريه معينه ونجربها في مجال اللي واحد ما جربه. دونك العمل تاعي تجريبي وتم عندي لا كونتريبيسيون تاعي هي اني جبت نظريه وحطيتها سور تيران. chose à éviter في la partie matérielle et méthode. Il faut éviter la discussion des résultats. ما تناقشش النتائج ما تحكيش خلاص على النتائج. éviter aussi les abréviations non expliquées. لا حطيت abréviation expliquer ماذا تعني الابريفياسيون تاعك؟ كي نحط حاجه الابريفياسيون هي مختصرات اختصرت حاجه واش تعني بها؟ كتبت اي ولا اي ولا اي بي واش معناتها؟ كتبت اي حاجه tu dois l'expliquer. La partie qui est aussi très importante est la partie résultats et discussion. La partie résultats et discussion, c'est le fruit de notre travail. C'est le fruit du travail. Donc, tu تقوم بعمل تحط فرضيات تجاوب عليها بصح كي بروف واش يبروف النتائج تاعك واش يعطي قوه للعمل تاعك هي لا بارتي ريزولتا اي ديسكسيون. بعد ما تحط النتائج وتناقش النتائج تاعك كما باش العمل تاعك يولي عنده قيمه يعني فوالا ها واش حصلت ولا على واش داكور. سمعني كذا شوف كتسمع بك. Donc, la rédaction des résultats de recherche intervient après l'enquête, l'analyse des données et la première conclusion des résultats. معناتها l'étudiant أول حاجة في الدومين تاعو يعمل لونكيت يبحث يجيب معلومات يحط فرضيات يعمل الاناليز تاعو التحليل الخاص به يضع فرضيات ومن بعد يحط
النتائج تاعو، يشوف النتائج اللي وصل لها. دونك لا بارتي ريزولتا فيان ابخي لونكيت اي لاناليز. اول حاجه نبحث نحلل ومن بعد نجرب. كي نجرب نشوف النتائج. قال لو طرافاي تاعي هاوش فيه من النقائص هذوما كيفاش نغطيهم؟ نحط فرضيه 2 3 4 10. نبدا بهذيك التطبيق، نخدم التطبيق تاعي نشوف ومن بعد نحط النتائج وين وصلت وين ما وصلتش. نقدر الفرضيه نحطها تكون صحيحه، نقدر تكون غلط. دونك دون لا بارتي ريزولتا vous confirmez ou infirmez, يعني تconfirmer تثبت أو تبطل infirmer vos hypothèses de travail et la validité de vos recherches. معناتها الطالب بعد ما بحث عمل لونكيت، عمل اناليز، وحط فرضيات، ومن بعديك يعمل لو تيست، يعمل لي تيست. بعد ما يعمل لي تيست يتحصل على النتائج، راح يقول هذه الفرضيه صحيحه. وشكون يقول بلي الفرضيه تاعك صحيحه؟ يا اخي انت كي تفرض حاجه، إذا فرضت حاجة عندك زوز أمور، يا إما تبروفي نظريا ماتيماتيكمون، يا إما تعمل لي تيست وتعطيني النتيجة. معناتها أنت حاط دي زيبوتيز، تعمل لي ريزولتا وتشوف دونك تكونفيرمي ولا تنفيرمي. بس حط لي حاجة في راسك، مش أنت تحط مجموعة من الفرضيات وتحطها كل غلط. معناتها ما وصلوش العمل تاعك، معناتها ما عملت حتى شيء. طيب انت لازم حطيت مجموعه من الفرضيات، عندك بعض الفرضيات كانت صحيحه وبعض الفرضيات غلطه، وفي لابارتي ريزولتا تشدو ما تختو، تحط كلش، تحط الصحيح وتحط الغلط. قال هاني الفرضيه هذه هاي كيف عطات، هذه كيف عطات، وتحط الغلطين وتسيب تقولوا علاش ما عطاوش. ماشي بوريان، ماهيش بوريان. دونك ستركتوري فو كونكلوزيون فينال، النتائج النهائيه تاعك تحطها. شيخ وي ثم انت قصدك لو ترافاي تاعك، مثال كي حطيتي الفرضيات تاع لو ترافاي تاعك جينيرال، ثم تحط كيما نقولوا احنا اللي فرضيهم وظهروا صحاح في الخدمه تاعك واللي فرضيهم وظهروا غلطين، ولا كيفاه؟ نقائص والاخر ولا تحط فوالا النقائص والايجابيات تاع العمل تاعك، الفكره اللي راك تقول فيه انت. وي قال انا مثلا البروبليم تاعي راح نتريتيه بالطريقه هذه، قال كي تريتيته بالطريقه هذه هاي عطاتني هنا النتائج، هاي جابت لي نتائج ايجابيه، جاوني نقائص من ايه؟ بس عشان نقائص منه بس احنا كان الفرضيه تاعك مدت غير نقائص لازم تبدلها، لانه ما تجيش انت تكتب لي عمل فيه غير نقائص. لازم على الاقل انت عندك بعض الايجابيات، ما تجيش تقول غير نقائص. ولو ان النقائص ماهيش عيب. تعرفوا حكايه هذاك الكونستركتور دو موتور، ما نعرف نسيت شكون هو، سوزوكي ولا فورد، واحد من الزوز هذوما، عمل 1000 تجربه ما نجحتش، حب يخدم الموتور، عمل 1000 تجربه مش ناجحه. جاوه قالوا له كيف ما عندك 1000 تجربه مش ناجحه؟ قال لهم ما عنديش 1000 تجربه مش ناجحه، قال لهم عندي 1000 طريقه ما بوصلش نعرفها. فهمت المعنى ولا لا؟ وي يعني عنده 1000 طريق ما توصلش. التجربه الغلطه جماعه، التجربه السلبيه هي بدايه للنجاح، باسكو انا كي نعمل طريقه وما تنجحش، ولا يقول لك اصحاب الخبره وشكون هم الناس اللي طاحوا وناضوا كما يقولوا، يعني بالمثل تاعنا. معناتها عندهم يعرف التجارب السلبيه وش هي، يعدى على التجارب السلبيه. معناتها انت كي تعمل عمل بحثي ما تحطش باللي النتيجه تاعك كلها بارفيت 100%، هذاك اللي يحطك كيما انت عارفه باللي العمل تاعو في شك، بصح بيحط لك العمل تاعو هاني النتائج اللي وصلت لها وهم النقائص، ويحاول هو يلقى التبرير. وعلاش كاين لا بارتي ديسكسيون؟ في لا بارتي ديسكسيون راح تبرر النقائص وعلاش صرات النقائص هذه. من الاحسن زيد تكون عندك وتقول ها وعلاش صرات النقائص. كي يشوف الناس وراك راح يشوف النقائص اللي عندك انت وهم يزيدوا يكملوا. هو قال خدام من الزاويه، وانا نقول له ان طرافاي ديفيرون، انت خديته من الزاويه دي، نجي انا ناخذه من الزاويه الاخرى ونقول انا راني خديته من الزاويه دي، خطيت النقائص تاع فلان، ها هو جات انا هاني خطيت النقائص تاعو. هذا هو الحكايه هذا. داكور وي فهمتك. Donc, Malika, structurer vos conclusions finales, distinguer la limite de vos résultats. Voilà, أنا حنقول لي limite aussi. Parce que أنت ينجم الريزلتا تاعك هو العمل البحثي اللي تقوم به ما كانش واحد يعرف العيوب تاعو قدك أنت. دونك كيما لابليكاسيون اللي يعملها هيثم هو الوحيد اللي يعرف العيوب تاعها. كيما عملتوني في قصة تاع
لو تي بي اللي درناه تاع كومبيلاسيون، كل واحد عندنا بالعيوب تاعو، كل واحد الناس اللي مشاو تي بي ويقول بابا فيه 100% الشيخ نجرب يحب. كي نجي انا نجرب نحط اون غرامير يعطيني نتائج، بصح لو بروغرامور لي بروغرام عنده وقتها لو بروغرام تاعو ما يجيبش نتائج، هو لو سول يعرف لي ليميت في لا ريشيرش. يعني اونيتمون واحد كي يعمل ان ترافاي دو ريشيرش يقول فوالا هاي وين ما يمشيش، هاي يعرف هو لازم يحطهم لي ليميت. داكور في لا ريشيرش في البحث نهضر ايفوكي دو نوفو ترافو دو ريشيرش اون فيز دوفيرتور، بعد ما نحط انا لي ليميت تاع لو ترافاي دي ريزولتا تاعي لي ليميت عندها تاع لو ترافاي تاعي لي ليميت تاع لي زيبوتيز تاعي، هنا راح نحط دي ترافو اون بيرسبكتيف. قال من الاحسن راح يكون فيه عمل يكمل الطريقه هذه، واحد اخر يكمل الطريقه هذه، وعمل اخر يدير الطريقه. نحط اعمال تكون بيرسبكتيف. علاش جينيرالمون تلقى في لا كونكلوجيون جينيرال نحطوا الناس يزيدوا بيرسبكتيف، هذوك الناس يحطوا لي ليميت على الترافاي تاعهم ويقول لك كيفاش واش قادرين يزيدوا. ونقدروا سؤال كيما هذا كي تسوتنيو في السوتمونس تاعكم في الليسونس ولا في الماستر، يقول لك واش هما لي بيرسبكتيف. اللي عنده دي بيرسبكتيف معناتها مطلع مليح على الدومين، واللي ما عندوش دي بيرسبكتيف معناتها الي تري ليميتي. باسكو انت مادام عندك دي بيرسبكتيف معناتها وصلت نتائج ياسر وعرفت النقائص، وهذا شيء مليح. دونك تعرف واش لازم يكمل العمل تاعك. اما انك تكون جبت عمل وما تعرفش واش هما لي بيرسبكتيف معناتها راك تري ليميتي، يا اما خدمت من الفوق لفوق يا اما نزلت مش فاهم مليح العمل تاعك. مفهوم؟ خاطر كل عمل الكمال لله، يعني اي عمل راح نلقاو فيه نقائص ويكملوا لازم يكملوا عمل واحد اخر. يعني je vais vous poser une question. Quelle est la différence entre les résultats de recherche et la conclusion? شكون يقدر يجاوبني؟ لا ديفيرونس الفرق ما بين النتائج والخاتمه، شنو الفرق؟ باسكو النتائج هما اخر حاجه. واش الفرق ما بين لي ريزولتا اي لا كونكلوجيون؟ بالك قادر توصل دي بوان حوست عليهم في لا ريشيرش لقيتيهم ناقص بغيتي تخدمهم، لي كونكلوجيون قدرتي تحلهم المشاكل هذوك، قدرتي تلقى لهم امبليمونطاسيون في نظام. لا صح شي لا كونكلوجيون شي صح. لا كونكلوجيون هي الخاتمه. لا الخاتمه هي لا كونكلوجيون. هي مي كونكلوجيون تاع خدمتك انت كيما نقولوا تاع خدمتك تري بيان. خدمتك انت كيما نقولوا حنا قاعد تمبليمونتي في حاجه، وكيما تمبليمونتي قادر تمبليمونتي في عمل معين، وكيما قلتي انت لقيتي فيه نقائص قبل بغيتي تحلهم انت. انا حسب ما فهمت انه قادر العمل تاعك تلقى له حل نص المشاكل اللي لقيتيهم، اما ما تلقاش حل لبعض المشاكل الاخرين. تسمى مش كيما في مخ في مخ وين الاشكال؟ لا اسمع ما بالك كي ريشيرشيتي قلتي ممكن نقدر نحلهم المشاكل الكل. ايه عليه انا في الديبي جو دونيت دي كيسيون تاع يعني عندي مشكل فلاني واللي يحل المشكل الفلاني نفرض كذا وكذا وكذا، الثاني نفرض له كذا وكذا، الثالث نفرض له كذا وكذا، ونبدا العمل تاعي. جو كومونس لو ترافاي. كي نبدا العمل تاعي من بعديك نحط لي ريزولتا هو اخر حاجه نوصلوا. واش الفرق ما بين ريزولتا وكونكلوجيون؟ وعلاه يقول لك بعد لي ريزولتا يقول لك حط لا كونكلوجيون، والريزولتا هما بعد تجي كونكلوجيون ولا لا؟ هما خاتي. واش الفرق؟ هو هنا السؤال، بدك ما فهمتش الموضوع السؤال. الفرق ما بين لي ريزولتا دو ريشيرش النتائج ولا كونكلوجيون. لا كونكلوجيون ماشي الخاتمه اللي نكتبوها نقصدها، لا كونكلوجيون في ترافاي معناتها الخاتمه اللي توصل لها كما يقولوا معناتها النتيجه النهائيه، يعني كما نقولوا احنا لا كونكلوجيون ماشي الخاتمه اللي نكتبوها، النتيجه النهائيه. يعني واش الفرق بيناتهم؟ هو الجواب هو après avoir mené son enquête et réalisé son analyse des résultats, l'étudiant propose une conclusion générale de son étude empirique. معناتها بعد ما تعمل انت لونكات وتعمل اناليز تاع لي ريزولتا تحلل النتائج تاعك، اذا هما لي ريزولتا دو ريشيرش يجيو افون لا كونكلوجيون. بعد ما تحلل النتائج
هنا تخرج انت بين كونكلوجيون. داكور فهمت، تقول ماشي كيما هكا، اذا الحل تاعي لازم يكون كذا وكذا وكذا، ولازمنا اعمال اخرى هي اللي راح تكمل كذا وكذا وكذا، مش كيما ظنيت انا في الديبي. فهمت المعنى ولا لا؟ مفهوم؟ يعني انت راح تحط مجموعه من الفرضيات، حتى تعمل تجربه، التجربه هي اللي راح تخليك توصل للنتيجه النهائيه، انك تقول باللي الفرضيات اللي حطيتهم كانوا صحاح ولا كانوا منهم الغلطين ولا كذا، وراح تحط شي الاعمال اللي راح تكمل العمل تاعك. Donc les résultats de recherche, donc il y a deux types, il y a des résultats de recherche dans une étude qualitative ou il y a aussi des résultats de recherche dans une étude quantitative. يعني واحدة نوعية نوع والكم. Les chercheurs peuvent présenter ces résultats sous forme de graphiques et de tableaux statistiques. C'est très important, donc le travail d'Akem, donc sous forme de tableau, ou aussi sous forme sous forme de graphique. وهذا ما باش يعبروا احسن عن المعنى. ولكن نشوفوا علاش نحطوا لي طابلو et les graphiques. Les résultats doivent contenir tous les résultats, même négatifs. مش معناتها واحد كيما يخدم عمل بحثي وبعديك كيجي يعمل نتائج، يلقى نتائج سلبيه يدرجها يخباها وينعطي غير البوزيتيف. فوالا العمل تاعي واش يدير ريكونيسونس 100% ولا 90%، هو يكذب ينجم يلقى 60%، يقول 60% ماهيش عيب، يلقى 50% يقول 50%. انا عملت لي ابروش، عملت لي بروبوزيسيون ومشيت عملت لو تيست ونشوف ونقول ها واش عطات ريزولتا، ونحاول نناقش. مش نحط انا النتائج نيجاتيف وكانك حط نتائج نيجاتيف يسيتو، لا نحط النتائج نيجاتيف تاعي وبصح لازم نشتي فيها وعلاش كانت نيجاتيف، ولازم نلقى لها اون اكسبليكاسيون. مش نحط انا النتائج السلبيه وما نحاولش نفهم لها، يعني ما هاي النتائج وفضلت، لا لازم تعبر على النتائج الايجابيه والنتائج السلبيه. النتائج الايجابيه مثلا انا خدمت على مثلا ان سيستم مثلا دو ريكونيسونس دو ليموسيون، عطاتني في كلكو زيماج ريزولتا بارفي 100%، في كلكو زيماج عطاتني ريزولتا نول. وعلاش؟ بيتيتر راجل هذوك العباد اللي قاعد نخدم عليهم يلبسوا دي لونات، بيتيتر هذوك شعرهم طويل، بيتيتر الاخر كان طوخ سمو، لا ديتيكسيون تاعي كانت طوخ سمو معناتها مش لابس تريك وخلاص، لا ديتيكسيون كانت ضعيفه، بيتيتر مونستاشيو عامل لحيه، وهذيك اش نجي تخافوا اخرين، قال لك اسمع لا لازم نشوفوا واحد كيفاش نحيو المواضر، كيفاش نعملوا ان سيستم يشوف واحد باللحيه ينحيو لابارد. كاين ناس خدموا عليها باللابارد ينحيها له، يقلبوا صنباغ باش زعما يبانوا لي زيكسبرسيون فاسيال، باسكو تلقى واحد كيعود اللحيه قاويه مع لي موستاش ما عادش يبان فمه، ما عادش يبان، يولي هو كان يخدموا على ليموسيون عن طريق من الفم. واحد كيلقى حوايج كبار يتغطوا عينيه، هذا ما ولا تلقى شعره هابط مثلا يغطي له عينيه، يولي ينحيلوا هذوما باسكو يكون عندهم هما دي زيماج بيان سور يخدموا بطريقه اخرى ما يهمناش حتى طريقه كفايه. المهم قاعد نعتقد باللي اللي تخافوا كي تحط انت لي ريزولتا حط النتائج السلبيه تاعك وحط النتائج الايجابيه. والنتائج السلبيه تقول علاش؟ قال انا هذه ما عطاوني نتيجه سلبيه لانه هذه الاسباب، عطي الاسباب وعلاش جابتك النتائج سلبيه. داكور. دونك les résultats doivent apporter une information utile au problème étudié. هذه كنت نهضر فيها قبل، لازم يجيبوا لنا معلومه مهمه، مش معناتها انت تروح تجيب لي غير النيجاتيف لا لازم تجيبوا لنا حاجه كمان ملموس، يعني كاين الايجابي مش غير السلبي. les résultats doivent être impersonnels، ما تجيبش من عندك من راسك، précis et clair، واضحين وبدقه عاليه. Les résultats on doit mettre les résultats normaux et anormaux. les résultats مش نحط je mets tous les résultats. Les résultats sont l'aboutissement de la recherche et la base de la discussion. Donc l'aboutissement, la recherche aboutit au résultat. Donc نبدا بها النتيجه هي اخر حاجه في لا ريشيرش، النتيجه هي وهي اللي راح تجي القرارات اللي هزيناهم pendant la recherche. Il ne doit y avoir de référence. Jamais تحطوا les références bibliographiques في la partie recherche. Résultat. Pardon, je recherche. La partie résultat et discussion, il n'y a pas de référence.
كاين لي طرافو تاعك يطاب ني بليس ني موان. ما تحطش حاجه ريفيرونس قالوا فلان ولا فلان، ما تحط لا ايماج تاع واحد، لا كلش يكون تاعك طون بروبر، كلش طون بروبر تاعك. داكور. لو طون دو ريغور دي فيرب اي لو باسي. هنا تستعمل كي تعبروا تستعملوا لو باسي سامبل، لو باسي كومبوزي بارد. ديما تستعملوا لو باسي في لا بارتي ريزولتا. ليكونوغرافي كي نقولوا ليكونوغرافي شنو نقصدوا؟ c'est-à-dire on peut utiliser des tableaux, des figures, des schémas, des photographies. كيما كيفاش تكون سقسيني لا ليست دي فيغور، دونك تحط لي فيغور، تحط لي شيما، وتحط لي فوتوغرافي. واش حاط الكل في التيست تاعك ولا في الميموار تاعك تحط في لا ليست دي فيغور. كل يعتبروا دي فيغور. لي طابلو تحط واحدا في لا ليست دي طابلو. وعلاش نستعملوهم؟ في الحقيقه هما لي شيما هذوما لي طابلو و لي هما ليكونوغرافي. اصلا ليكونوغرافي هي في الحقيقه تخدم قبل لا بارتي ريزولتا، قبل لا بارتي ديسكسيون دو ريزولتا. معناتها انا قبل ما نبدا نناقش في النتائج تاعي، اول حاجه نلخص في دي طابلو، نحط دي فيغور نخدمهم ديجا، نوجدهم، نحط دي شيما، نحط دي غراف دي تو، نوجدهم، ومن بعد نبدا لا بارتي نبدا نديسكوتي، نبدا نشرح في الطابلو تاعي. من هنا تجي لا بارتي ديسكسيون. اي با لو كونترير، مش انا قاعد نخدم في لا بارتي ديسكسيون وبعديك نبدا نعمر في لي طابلو، لا. وفي الحقيقه انت تبدا النتائج. قال مثلا البحث الاول، قال التجربه الاولى راح نعمل تجربه على المجالات، تك تك النتائج وش هي؟ راح نعبر عليها كل في جدول، نعبر عليها كل في جدول، ومن بعد النتائج هذيك اللي عندي في الجدول نبدا نناقش فيها. نقول كذا لو توصل لكذا لانه عندي كذا، هذيك وصلت هذيك ما عطاتش نتيجه لانه كذا كذا. هنا نبدا هذه لا بارتي ديسكسيون. دونك لا بارتي ديسكسيون فيان ابخي ليكونوغرافي. دونك نبدا بليكونوغرافي هي الاولى. مفهوم؟ دونك لا بارتي ايكونوغرافي راح تكون هي الأولى. Donc les documents iconographiques doivent être réalisés avant la rédaction de la partie résultat. Celle-ci doit se structurer autour de ces documents et pas le contraire. Donc qui structure la partie résultat, mais l'iconographie, même les schémas de la configure et comme tableau. Les données brutes sont à reporter en annexe des données, donc les chiffres اللي كنحطها كل في الانكس. ما كنهمل الباه الطالع ديالي نحطها له كلهم نكثر له غير لي شيفر ما يفهم فيها حتى شي، باسكو لو طابلو يعبر على المعنى. وغادي فوا دوك من بعد كنكتيكي لو طابلو كيفاش يخدم. لي فيغور et les tableaux doivent être informatifs et ne pas répéter le texte. معناتها فيغور et طابلو وحدهم يكونوا مقرئين، كي نخزر مع الفيغور نفهم، ما نسحقش هذا الشرح تاعك. الشرح هذاك حاجه زايده، كي نحب انا نطلع نروح نقرا الشرح، والا معلومه نلقاها موجوده في الفيغور ولا في الطابلو في الجدول. يعني الطابلو بعد يعبر بنفسه وبعد يعبر على المعلومه. داكور. دونك لي طابلو الفيغور نو سون با اوبليغاتوار. كتاني ما نحطهمش في لي اوبليغاتوار. معناتها واحد كي ما يديرش فيغور لي طابلو يقول لك بالك العمل تاعي لا، هما ماهمش اوبليغاتوار. مي الفايده تاعهم تالمون فايده كبيره نوليو حنا نحتموهم على انفسنا. يعني مش معناتها واحد ما دارش فيغور طابلو يتلوز العمل تاعو، لا. مي فيغور طابلو حيعبروا احسن طريقه تعبر بها على لا بارتي ريزولتا. Il donne un maximum d'informations dans un minimum de place. C'est-à-dire انت في espacement صغير خلاص tu vas mettre beaucoup d'informations في un petit tableau ولا في une figure. Ils doivent être compréhensibles indépendamment du texte. C'est-à-dire déjà, ils doivent être informatifs en eux-mêmes grâce à leurs sous-titres et notes. Donc les sous-titres qui تشرحوا le tableau. Donc راح يعبروا عليهم. قلت بلا ما نقرا la partie discussion. Donc منهم راح نفهم. éviter tout figure ولا tout tableau. مش معناتها من الأحسن الإنسان يميلونجي، يعمل quelques tableaux et quelques figures. باش يحسن يعني ما نعملش كل tableau وما نعملش كل فيغور. نوع في دي كا جو مي دي فيغور و دي كا جو مي دي طابلو. هذه من ناحيه هذه سي اون استراتيجي تعملها انت للليكتور. وعلاه
باش تاسوبليه باش تعطيه داكور بوغ اتيري لو ليكتور تاع يقرا طابلو تاع يشوف فيه فيغور تاع وكل حاجه تادي المعنى وشغل انت بصدد قاعد تسهل للقارئ باش تحلله في لو دوكيمون تاعك داكور. Donc, figure et tableau n'ont pas le même rôle. Donc, les tableaux sont composés de lettres et chiffres. Ils possèdent l'avantage de la précision mathématique et permettent de faire des comparaisons. Les tableaux, généralement, tu as des comparaisons avec des méthodes, avec plusieurs méthodes, avec كذا. On utilise des tableaux. Ou puis, tu as des chiffres, des pourcentages et tout. Kif. On fait des tableaux. Les figures sont une transcription de données chiffrées en dessin ou la trait, courbe, diagramme, donc je teste des données brutes ولا des chiffres وتحطهم تعبر عليهم بان ديسان ولا ان تري ولا دي كورب ولا دي دياغرام ولا اتسيتيرا هذوما الكل وتعبر داكور. خلينا نعطيك انا دي شيفر ونقول لك ها الماكس ها المين ها كي تشوفها في ان كورب سي بوكو بلو كلير داكور. Les figures sont toujours accompagnées de légendes. ديما عندك اي فيجور تحطها لازم تكتب لا ليجوند تاعها. Les tableaux ont parfois un titre et parfois une légende. Mais au moins l'un des deux. مرة تلقى فيه تيتر مرة تلقى فيه légende. Mais au moins تكون واحدة منهم. Voilà, هذا c'est tout ce que j'ai préparé pour aujourd'hui. Y a pas de questions, صح؟ Y a pas de questions. الشيخ نسقسيك حاجة برك. Oui. لي فيغور هذا من الاخر اللي تهضر عليهم لي فيغور وي اكزاكتومون تقول لي زيماج كيما نقولوا حنا لي زيماج كل فوالا لي زيماج تاع واه كيما ما فهمتش اسكو لي زيماج اللي استخدمتيهم في الخدمه تاع السيت اللي في الباكاج ولا ما فهمتش لي زيماج انت قاعد تحصل في روحك للسيت يعني عمالي ولا قاعد تقصي فيا كيف اللي فاهم السؤال تاعك لانك انت باين خالي السيت والله غالب خلينا نسيت هكا هذاك هو انا ما يهمش مش نقول لك مش انا نهضر على الخدمه نتاعك نفهم فيك على سؤالك هكا لانك انت خادم انسيت ومن بعد انت بارتي ريزولتا راح تحط لي زيماج تاع السيت حتحط لي فيغور هكا السيت تاعك انت كي تحط لي فيغور تاع السيت تاعك مش راح تحط لي فيغور بروت انت ما تحطش انا باش نسحق في لا بارتي ريزولتا ما تحطليش انا ليماج قال نشوف البهاوه تاع السيت انت تحط لي وين السيت تاعك تريت هذه زانفورماسيون وي داكور فونكسيوني وين قال لي فونكسيوني ما تحطليش البهاوه ما نحوسش انا عليه شوف من هنا وشوف من هنا وشوف افيشاج من هذيك ما كاينش اللي كنشوفها في لا بارتي اكسبيريمونطاسيون كنشوف معاك لابليكاسيون داكور بصح في لا بارتي ديسكسيون دي ريزولتا راح تحط من تريكا هو ولا راح انت تتريكي مجموعه من المعلومات وتقول ها من ريزولتا نمدهم السيت تاعي وتعبر على ذلك بان جراف ولا حاجه فهمت ولا ان طابلو فهمت كيف يعني في السيت تاعك مثلا تتريكي مجموعه معلومات كبيره عندك نفرضوا احنا نشوفوا من خلينا نبوغ ان ترافاي دو ليسونس جينيرالمون تخدموا حاجه يعني باينه ديريكت مي بعد في الماستر ولا حاجه تولي تخدم على لي دوني تخدم على دي باز دوني وتولوا عندك مجموعه من المعلومات ولازم انت تشوف والابليكاسيون تاعك تمد لي ريزولتا دونك انت تعبر لي على لي ريزولتا اللي تحكم لي 1000 كا ولا مليون كا وتقول لي ها واش دار لا هنا انت مضطر تلخص في اما دي طابلو اما دي فيغور فهمت دونك الكا تاع الليسونس كيما حالتك انت حال سيت راح نعرف مثلا وين السيت تاعك تريكا معلومه قال كذا ها واش مد ريزولتا وتنعت لافيشاج ما تلعبش ديزاين هذيك سي با امبورطون فهمت دونك داكور ديزاين هذيك خليها من لابليكاسيون باسكو انت قصدك بها ليكسبليكاسيون تاع كيما حنا درتي تاع فونكسيونمون هذيك تكسبليكي واش الصور هذيك هنا واش فيها لا اللي كيف لا ليجوند جينيرالمون يقول لك من يقول لك الاحمر يعني ما خيكلوش حنا دي فوا كورب نجم نرسم لك ان كورب مثلا 3 كورب مع بعض نرسم لك واحده حمراء وواحده زرقاء وواحده خضراء وفي لا ليجوند نحط لك باللي الحمراء تعبر عن كذا الخضراء تعبر عن كذا والصفراء تعبر هذه اسمها لا ليجوند في ليماج داكور
جينيرالمون كيما هذاك الواحد وتقول سي العنوان تاع ليماج تاعك في لافيجون، تقول العنوان تاع ليماج تاعك، الفيجور تاعك واش هي واش تاع داكور. يا با كيسيون اخرى الشيخ سما نقدروا معناتها بلي زانفورماسيون اللي مديتيهم لنا درك نقدر واحد يخدم كيما حنا بتي رابور اللي حنا ندفعوه ديريكت لو نجربوا شو نخدموا بيان سور ولا لا يبان عملت قريه هذه باش تخدم الرابور تاعك. لا ما حسبتكش ما كاين ديتاي اخرين مازلتي ما ذكرتيهمش ولا لا مازلنا ما شفناش لي ريفيرونس بيبليوغرافيك فاش تخدموا. بون انتم ما يهمكمش بور المومون، يهمكم من نهار الماستر لي ريفيرونس بيبليوغرافيك، ومازلنا ما هضرناش على لو بلاجيا. لو بلاجيا تعرفوا شنو هو يا اخي؟ لو بلاجيا سي الكوبياج، يعني واحد يكوبي في الرابور والا يكوبي في الابليكاسيون. البلاجيا هي يقولوا لها بالعربيه السرقه العلميه. كثير سي بون عندنا هي الباقي هم كيف لا سي بون عندنا كثير تاع نكتبوا بها سي بون. لا تنجم تبدا كيما قبل. ابدا الملخص. دونك الملخص تاعك يرتكز على واش هضرنا هذوك لي 4 بوان. الانتروديكسيون كيما هضرت لك، الواحد العمل تاعك لا ميثود تاعك تحطها، النتائج تاعك وديسكوتي شويه ريزلتا وفضل شويه كلك ريفيرونس وفضل. الرابور يا اخي كذا طلبوا عليكم انتم 5 باج برك، ما طلبوكمش حاجه كبيره جو بونس. كاينه حاجه معلومه aussi ما قلتها لكمش، لا طاي تاع الانتروديكسيون جينيرال لازم تكون 10% من لا طاي تاع من احسن، يعني لا نورم هي لا نورم تكون 10% من لا طاي تاع لو دوكيمون تاعك. معناتها اذا كانك انت راح تكتب دوكيمون تاع 10 باج، معناتها الانتروديكسيون تاعك لازم تحطها في باج او موان باج تعبر فيها على الانتروديكسيون تاع العمل تاعك. هذه حطها في راسك داكور. وحاجه اخرى شيت كي نشوفهم يكسبليكيو في السيت كما انت قلتي لي فيغور، وي نشوفهم يكسبليكيو حتى في الكود. اسكو نزيد نسيري دي فوتو تاع الكود ولا انت حر لكن تشوف بلي مهمه انك تنسيري الكود انسيري، لكن تشوف بلي مش مهم انت حر. لكن تحب توصل للقارئ، لكن حاب توصل له حاجه في الكود ينتبه. انت كان ديفلوبي في الكود والقارئ مش راح يقرا لك الكود، انت ولا تعمر فيه الرابور تاعك. بور ان ترافاي دو ماستر نقول لك ما ديروش لا الكود ما تحطوش، باسكو بور ان ترافاي دو ليسونس كيف يعني انا نشوف كنت تروح للخطوات العمليه اكثر. قال سي بي اي ها وين نحل المشكل. لا حسبتها مطلوبه انه تكسبليكي الكود في الرابور ولا ما هي شرط. كاين يديروا لي كود تاعهم، بس ما دوك انت سيبوزي انت تخدم لو كود تاعك انت رياض جده يا اخي، انت اللي ما نعرف شافي عليك ولا راه مانيش شافي جده رياض نسيتك لا انت تخدم بالجافا. اني خلطتك مع فرحي هو يخدم بالسي، فرحي يخدم بالسي على بالي بالسي فرحي هذاك هذا المفروض فرحي يخدم بالسي ويجيب بروغرام مخدوم سي ويمدوا للاستاذ ويكتبوا للاستاذ، ويفرض انت الاستاذ مش قاعد يخدم بالسي قاعد يتبع في الجافا الاستاذ ما يقرا له الكود، يعني مش راح يقراه له. انت تعرف الاهميه تاع الكود تاعك، انت كي حاط انت السورس تاعك. قال انا كي نكتب في الميموري تروح له لو فونكسيونمون تاع الكود ديريكت. فوالا هل انا مضطر نكتب لك لي ليني دو كود ولا مش مضطر؟ كان تحوس على لي ليني دو كود كاين السورس راه نشوفوه. تيجي تحط مثلا تجرب لقطه قال هنا مثلا هاو انترفينيت، لكن عندك انترفونسيون باينه في البروغراماسيون، لكن عندك حاجه صح درتي حاجه ناحك في البروغراماسيون تحط نعتها معليش، حتى ولو الاستاذ ما يقراش هذاك اللونجاج معليش كيف حطها في الرابور. لكن يا با انترفونسيون حاجه باينه، انت بروغراميت حاجه ان بروغرام درتو مش لازم نعت لوتي خير ولو نعت لا بروغراماسيون نعت لوتي تاعك واش قاعد يدير احسن. سماك مليحه تاع الواحد يكسبليكي واش السيت واش يدير خير يفيتي الكود ياسر تاع تكسبليكي مش حاجه ياسر، مش ما نكسبليكيش حاجه ياسر ما عندهاش معنى اصلا.
كي تقول لي انا غادي واش دار الكود نعرفو لي كي نشوف لك البي سي قال راني جربت في الكود بصح بلو بتي رابور انت واش الهدف تاعك انت وعلاش دير هذاك الرابور باش تعطيني الاستاذ اللي حيقرا لك قال هاك يختم الرابور ويقرا يعجبو العمل تاعك قال انا هاو السيتي واش دار هاو المشاكل اللي حلها واش دار دونك انا كي نقرا هذه حنفرح لا انا تعجبني الخدمه تاعك راح نزيد نتبع معاك نهار تجي تسوتني انت نتبع معاك ونشوف لابليكاسيون وراح نابريسي العمل تاعك وراح نعطيك نوط ملاحه باركونتر انت كي تجيب كي تعمل انت الرابور وتدز فيه الكود وتحل فيه هذا الكود ماشي فاهم يعني لا وي وكانك انت شفت تكون فاهم شفت كي تروح عند مثلا تشري ماشين تشري ماشين تلفزيون ولا كليماتيزور يا اخي يعطيك معاه كاتالوج وي هذاك الكاتالوج يا اخي ما يحطلكش فيه لو ديتاي تكنيك يحط لك فيه كيفاه تمشي ماشينه داكور وي يا اخي فهمني ولا لا؟ يعطيك كيفاه تمشي لا ماشين كيفاش دير هذيك ما يعطيكش الكود والخدمه كيفاه والسيرفي كيفاه عاد هذه خدمته هو هذه مشكلته هو مش مشكلتك انت كانك تبيع في ابليكاسيون جبت ابليكاسيون البتي رابور هذاك راح تعطيني بيه لو ليكتور باش يشوف الابليكاسيون تاعك يحط انت لو كود فيه واش راح يدير به ما راح يدير به باش راح يزيد لك ان بيس داكور فوالا دونك واش راح نقول يا جماعه يا با دوطر كيستيون ما كانش soutenance soutenance licence mais je sais pas mais normalement ما باليش اسك حيديروا لي soutenance ولا لا سقسيو الاستاذ شفرور هو ريسبونسابل على الليسونس سقسيوه قولوا له راح تكون لي soutenance ولا لا سقسي الاستاذ شفرور هو اللي يعلم انا بور مومون ما باليش هما سمعت بلي ما كانش يا با soutenance مي سيتو سقسيو خير سقسيو الاستاذ شفرور هو اللي يعلم سقسيو هو خير واش راح نقول الحصه الجايه ما بقاتناش حاجه كبيره يا جماعه دونك حنهضروا على لي ريفيرونس بيبليوغرافيك وراح نهضروا على البلاجيا وراح نعطيكم دركا خدمه باش ديروا باش نيفاليوكم على الموديل سواء اللي يحبوا يحضروا ويبريزونتيو سي ميو اللي ما يحبوش يحضروا ويبريزونتيو يبعثوا لي في الايميل تاعي يبعثوا لي le résumé تاعهم donc chacun de vous واش يدير يبريباري لو ريزومي تاعو دونك انا راح نحاسبكم ماشي انا راح نحاسب على الخدمه بيان سير كيفاش راح تريديجي ان ريزومي كل واحد يريديجي لي لو ريزومي تاعو وانا من ريداكسيون تاع لو ريزومي راح نيفاليو لكم في الواحد دونك فو سويفي لي 4 بوين اللي شفناهم في لو كور تاع اليوم كل واحد يريديجي من هنا من الريداكسيون تاع لو ريزومي راح نمد لا نوت تاع لو موديل اسكو سا فوز ارونج كيما هكا تساعدكم هكا ولا لا سي بون فوالا دونك هذا نعملوه بور لا سيمين بروشين دونك في السيمانه الجايه في اون ديميير هكا نكملوا واش بقى ومن بعد فوزالي بريزونتي الواحد تاعو كل واحد يبريزونتي لو ريزومي تاعو لونغاج تاع لو ريزومي تعملوه فرونسي وتحب هذيك دير الترجمه ماشي زعما اللغات الاخرى كيف فهمتي كيترجمها الفرنسيه ولا العربيه ولا الانجليزيه اولهم كونترول يسقسيني يا با دو كونترول في الموديل هذا يا با دو كونترول دونك اون فونكسيون ريزومي ديالها حنعطيكم لا نوت تاع الموديل السمانه الجايه داكوغ يجيبوا كل ملخص من الاحسن اللي تجيو وتقراو لنا الملخصات كي تقراو الملخصات تاعكم احسن من انك تبعثوا لي في الميل دونك لا نوت ماشي كيف يا جماعه اللي حد ما يجيش يبعث الميل مرحبا الايميل تاعي ها هو تعرفوه الايميل تاعي راح نعطيه لك سي بن محمد @سوغارات.بيزاد ولا بعثوا لي في الاخر بن محمد @سوغارات.بيزاد هذا في الايميل ابعثوا لي فيه اللي مش حاب يجي يبعث الريزومي تاعو لهم داكوغ
يا با دوت كيسيون. ومن الريزومي هذا تكون لا نوت تاع لو موديل يا جماعه باسكو سان ترافاي كونتينيو ما فيهش اكزامان. سي بون الشيخ نبعثوا تما بالحل يعني سيونس الجايه. جيمي بالحد ان شاء الله. حبيت نسقسيك بركه في بارتي ديسكسيون. اسكو اسمه الروشير هو اللي يديسكوتي روحه ولا كاين ناس تسمى يشوف؟ انت نعم لو شيرشور هو اللي يديسكوتي النتائج تاعو هو بعد قال مثلا احنا جربنا كذا كذا هنا تحصلنا على النتيجه كذا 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 ويقولها اعطت نتيجه ملاحه هاني في الطريقه هذيك هاني فرضت كذا وكذا هاني تحصلت على هذه هاني في المشكله ذاك فرضت كذا بس ما عطتنيش نتيجه والسبب كانت كذا كذا كذا. من احسن يزيد يقول السبب الثاني. داكور هكا تعبر باش يكون هذا احسن طريقه تعبر بها على اللي يجي تعبر على ديسكسيون انت باسكو في الريشيرش لكن انت اللي تعبر على الوهم تاعك وحمليك باش يجي واحد اخر يشوف هو يلقاك معبر بطريقه مثاليه ما ينجمش يهدر. واحد ما ينجم يهدر معك واحد ما ينجم يكذب بالعمل تاعك داكور. اي داكور ميرسي. فوالا يا با دوطر كيسيون. فاطمه بوراس قلت كاين اللي ما عندهمش كونيكسيون كون عبله بن خالد كيفاه دير؟ عبله بن خالد تبعت لي ريزومي سي بون. اللي ما عندوش كونيكسيون ولا حاجه يبعث لي ريزومي داكور. فوالا نكتفي هنا يا جماعه. شكرا على الحضور. كيسيون. نعم وي تفضل. ليك درك اسو بوان شغل السيتي مازلت ما كملتش كلش شغل خدمت بارتي كبيره مي مازلت ما كملتش كلش كما في الانترفاس. اما وزد لازم ندوك ريزومي المده من هنا باش ندفعوا الميموار نقدر نكتب ريزومي مليح. اما شغل مادام مازلت ما كملتش باش ندفعك انت مازلت اسكو نكتب بارتي لا برومينتي برك معليش انت عندك ديجا 6 شهور انت تخدم في الخدمه تاعك ولا اكثر غير سمع هذا هنا علاش كملت بشوعك كيما هكا. انت عندك 6 شهور في الدومين هذا يعني انا بالنسبه لي عندك 6 شهور اكثر من 6 شهور انت تخدم في الدومين هذا يعني لازم تعطيني ملخص قال هاني جرت عندك لي 4 بوان. لا الريسيرش هو اللي باغي نروح ولي كاستيون هذوك عندي. اما شغل لامبليم كما قلتي في ما قدرتش مش ما تعطيني حتى ايماج ريزومي برك ريزومي ملخص تعرفوا الملخص اللي قدام يتحط في نص باج الملخص. ها حسب تعطيني الريزومي تاعك برك راكم تعملوا يونيكمون ريزومي برك مش تعطيني الرابور كومبلي لا ما تحطش رابور كومبلي. نحسب رابور مش رابور ريزومي تاع الخدمه تاعك قال العمل تاعي هاكي فهاد البروبليماتيك تاعك واش الطريقه اللي استعملتها والنتائج اللي وصلت لها. وي سي بون كما كان ارجع للفرق اليوم شوف ريزومي كيفاش يتكون من وين يتكون داكور. وي الكور هذا اللي قريتينا بها كاين في سيت دوك نحطو في السيت. عندكم ايميل كوليكتيف ولا نحطوكم في السيت كيما تحبوا انتم؟ حطونا في السيت خير باش يقدروا يدخلوا. دوك نحطوكم في السيت دوك بعد نحطو في السيت. ايوا ميرسي. فوالا شكرا والسلام عليكم. وعدنا ان شاء الله نهار الحد على 10 كور على 10 كور. السلام ورحمه الله. واش استاذ؟ لاباس الحمد لله. شكون؟ أنا حسينية. وي استاذ تما كل بينوم يديروا ريزومي ولا كيفاه؟ كل بينوم عندهم فوالا تاني ملاحظه مهمه. كل بينوم يعمل لنا ريزومي فوالا شاب بينوم داكور باسكو لو طرافاي با بينوم هذه ملاحظه مهمه ولكن ولا هني لا كل بينوم يعطيني فوالا كيما اللي ما عندهاش اللي هضرتوا لي علاه شكون فاطمه بوراس
سقسيتيني على بن خالد شكون البينوم تاعها؟ البينوم تاعها الا كان غتخدم مونوم تبعت لي في واحد اللي ما يخدمش مونوم فوالا دونك كي يعود واحد غايب يحذفوا لو بينوم تاعو داكور سي بون يا با دو كيسيون ما تنساش برك يا شيخ تحط لنا الكور خليك شما نبداو دوك بعد نحطو نخرج من لا كونفيرونس ونحط ديريكتومون الواحد اوكي اوكي السلام عليكم وبون كوراج